أوداتي غير كان المشكل يخصك ولا تيسان دول العالم كلهم إلا دارت الطوبيس بلا دارنا إلا دارنا الطوبيكس والله غورت بيكس توريس تسودود واه مالي كيف جاجي تخليص الطوبيس تا مصنع البلايص راكي كتصوب هايمالك نيتا سيدي راه ندغلي كرا النسرين راه ندغلي ريحة البندوش نتفاح فعلا راه نتقلي تا المونيكا تبارك الله فولكين تفرخين اللي خدموا الفرماسيان يا سلام هنسفليت بيداتنا خويا خاوية هاد البلاصة مع الفرحة راه ستيني كي خوات السنات حاسبين كي يخشاوش راه سنت ثلاثة ختنا جدي اجي ها واحد البلاصة خاوية والطريخ فعلا راني تاشكا جدي سيدي حتى كميتو شكيت استورتم عاونتها سكرم ابوني سكرم الجرس بارطاجي مغيان كون يحفظ ربي تنمير النون عاونت فعلا راني تاشكا جديس ويني جديس تبارك الله غادي قرنس خصها تربع الرايس راني تاشكا يسرس فلاكا خنشي سليمان غير كيفاد النك الشاكوش الخضر غير كيفراد مع ذلك يحشي كيفراد شما مواد هايوي وهو يا جدي الدهرنان ولا رديت فوق تا الزحمان وكوكا عباد الله كرا الزحمان خطوبيس يسند غنادو لي الزحمان كل هادي استلو التاني ما نتسودو خطوبيس الا دار نتشبال هادي دا سودو لا نخلي نكون هادي قلت لي كاين جبر خرا غسلي التمره نزدي غير نجدر يا سيدي فتك مومت وجيتنا لي تقرنا سي غير تاكم دي ختنس الزرب ومع ذلك خلص 5000 علاش اشكون تاكم تاع يختي وغلبو ينضي يدرس دو رجلي غي درس ديال يوغلبو ينضي غير نغي ركب غاز تاكم خلص غنكيستالف حلوه القوتي غالي نجدر 100 تتنفت لي الماء ولسان تاعكم الا استقرت لي غاس الباب ما غتفوق نور توفان استقرت انا هاد منار بلا راه هي ما تدا غورت ما تسكر الطوبيكس ما تدا غورت ما تسكر الطوبيكس حاضر غير نسيني كيقصر معايا كسوده تهضر كسوده تاخر يا خويني تلصقن غير مسمرني غوفلا ويسكر غير نحاول لا غير يلصقن السروال فيما هبي الريح يفتح ونسخط الوالدين مع السروالاني زير يلصق ديال الشورت يفل الغواء لا هو كتفكر حتى انت مسكينه الزرا المشهدة هرد الصح ترققني ميدا سيدي يفتح مع دارسو خصنا نقرت وين انت روان داغور افتح وغنبو بلاتيات الله يجازيكم بخير القضيه الباب الدخول الخروج هادي سلي زايد علاش تقابل بيبان الطوبيكس غدارنا علاش هذا هو ربي راه شوميدن هذا هو ربي حاضر غوش دينكي السكينه الخنشر وخضر قشر جم يكشم قشر جمال ياضي و حول ولا قوه يا حرمه ودي مراديس نتفوق الشاكمه دار الحسان راني غايسك الشوم هذا هو بدا غيدلي غدا وانتيني غليتيكم هذا بدا حاضر ووك هادي يسند الطوبيكس ندارنا انت رئيس كوريا الشماليه غادي باقي غير يسدرو غادي يزرع يلا علاش هاد القضيه تولوا نسيان علاش هو عباد الله هو اللي يغلي الطوبيس راه تلقى غويت في البلايص ولي تلقى غويت في البلايص جاور غير كنتي تسند حاضر غير نغسلي يغلي يروح غير بلاصتها يروح لنا دار غير نختار يروح لنا فوسغي تلقى غويت في البلايص ياضي واو بيتاو كينا وات تعمرها يا ودي لاباس دخلنا عليكم بالله وواد غيلا يغيغلس البرلمان يسرا تسولي كرايا لقيتنا يلا هذا السنان قنايس طوبيس كي تاني كيرون بلاصه نسيت تصند عاود انا تيديك مزيان عاود انا تستو وسولي خدمه عند الماركه هادي انك فوق في لاغي بلد هذا ودي عمر المدينه هادي تعجبني كي ولد كيتينينا العروبيه عمر المدينه فعلا عمرت الخير عمرت الفاكيت عمرت الديسير اما مرات دون اثنين والله هو اللي كاري غادي تاوي التفاح في السوبر مارشي سوا الفريالي كيلو والتفاح سوا الفريالي كيلو واخا غادي يبادل الحدود الجزائر الحدود اوكرانيا ما كاودي لاباس هذا ودي كالجوعات كل اللي هي غيلان اني قلي وجه الطوبيس يلو حضار غي يلو حنا فوسغين يلو حنا ورتاني البلايص يوم 60 مزيان البلايص ندخل ديال سنتان يلو حنا ندي مزيان مرات ديسا تكز واحد بوط نص الدهرز يكون يسرش نغلب الله يسامي عندي وهادي تعمروا واسرجا واحد بوطينو واسرجا لا ما غادي تكويس تخطوبيك سانت ندمت ما قررت كرا اللي جالسني طلعوا مرات كيور الطوبيس ولا غيكا غسل صاحبي خصي فريكات بيت دغن فيها نقول لك الروسه وكناري ني غاس مش كيسكرو كناري هذا بالعربيه
يا سيدي تا المشطيها ني غاسني تنكي. يا أبا جهل هاتيني فاكهتين من التين الشوقي الذي هيا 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 إلى سفك الدماء. هاريت ماذا يسوقيت ندريس ولا مسكين زودا يقولوا لي مظلم ندافع. أو دارك توقع لك المواقف في الحياة عجيبة جدا. يا الظروف تيخصها تسوق تنسكرنت خاص يدراوش كل ما قلت لي رخص مع ذلك تتعمرني دوله بس غير التجار الموظفين. المهم سيدي في تيخصها السوق تاع تسلا اوا يا السيد راه صعيد وسميتيني كون يا كوغ يزدي اوا هذا هو يا غنوالي سيخلا اوا وياك هو تكرا الفيروس الجديد يا اشكو كورونا هادو الفولكي ولا سي تنظيم النسل غير ريت زياد تروى امي كرون هاج دي بول كرون يا ربي السلامه اوا يا ماذا هو يخصها شنو غنزر معنا غايا فتي غاسي دار غير نفغن يا نغ الافاري قال لي اري زنزه القهوه ويني القان تشقاستينا تشقا في الناس ولا يزدي اوا مع ذلك يصور نهار نص ونصور نقرا الطوبيكس اللي غادي يستنى ستينا وانت تنقربني هذا الصراحه ايوا شي ضيع ما عرفتش سكرت اوا تفجيج ياك صافي ولا تزرميات يالله ياك المده خدمه غالبني وكان الوقت يمكلي يخدم كي قلت ما يسيفتو اللي يفتو نسل القهوه اللي ما يفتوني يلعب الكارطه انا كركانغ تعزت هاي قالوا لي اني مثلي تفجيج ولكن اخويا الباترون راه خديت تكرهاو يلا انت تستاهل كي راس ثلاثه يصعيد وما زاكلو يجوز الجزائر قيم لي وريكا غير الخدام واي يمي وريكا الحلوه شي خدموه لنا وين ديالي الزنزون وراه يسوال ني الحمد لله بعدا راني كان غير بخير وعلى خير السي جوان يلا راه نسرس غاينو سي غني نسلح وورزو وايو عقرب غير كذا درتني تمنى نضرب قدامينو وحتى كوني الله يجازيكم بخير هادو انتم ابوني هاي الطوبيكس اوا عاونا داك شويه تنميرت